أشكر فضيلة العالم الجليل شيخ الإسلام الشيخ محمد طاهر القادري، شيخ الإسلام الشيخ محمد طاهر القادري على علمه وفضله الوفير. وأشكر الإخوة الأفاضل القائمين على منهاج القرآن على الحفاوة البالغة والاستقبال الطيب، وكذا أبناء منهاج القرآن من الشباب الذين شدونا بأصواتهم وترحابهم وورودهم. وأحيي جميع أهل باكستان وجميع علمائها، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ باكستان وأن يحفظ مصر من كل سوء. عند أهل العلم وعند أهل المعرفة وعند أهل التقى قيام الليل، الذكر، المراقبة، التوجه، العلم وسعته والاطلاع على فنون أهل العلم، مثل ما قال الشيخ شهاب مرفور، قال أن شيخ الإسلام جمع بين القديم والحديث، وأنا أؤكد قوله هذا، جمع بين القديم والحديث. فكلامه إذا أردت أن تزنه بميزان أهل العلم القدامى المفسرين وجدته سالما 100%. وزد على هذا ما يحتاجه الناس في هذا العصر من هذا القرآن. فحق لكم يا أهل باكستان ويا أهل العالم أن تفخروا بشيخ الإسلام دكتور محمد طاهر القادري. يا أهل باكستان ويا أهل العالم أن تفخروا بشيخ الإسلام دكتور محمد طاهر القادري. يا أهل باكستان ويا أهل العالم أن تفخروا بشيخ الإسلام دكتور محمد طاهر القادري.